شاء الله نربحوا اكثر. 1 2 3 viva l'Algérie. حنا بلادنا نحبوها ونشجعوها partout. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله تربح contre l'Allemagne. 1 2 3 viva l'Algérie. هيا فرحانين بزاف الجزائر. هيا 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. Viva l'Algérie. مبروك علينا وان شاء الله ندوها ان شاء الله هذا العام. ذيك ربي ان شاء الله c'est un résultat اغدياوين ربح مقران devant l'Allemagne même si نوكاذيثن mais نتوالي ان شاء الله ماذا قلنا نكمل في ال rythme ان شاء الله ناوي un bon résultat. On va faire un bon résultat. مبروك pour tous les Algériens. اول مرة الجزائر توصل les huitièmes de finale, c'est une première historique و ça vaut la peine انو les Algériens ce soir يخرجوا par milliers باش يفرحوا هذه الفرحة للشعب الجزائري، وان شاء الله نماركيو لهم الالمان كيما درنا لهم 82، ومن بعد نطيحوا une autre، نطيحوا un autre rendez-vous historique مع فرنسا، وفرنسا تعرف الجزائريين كي يقول لهم فرنسا، ها فرنسا هي اللي تفاهمت مع بني مزاب يقتلوا سيدنا علي، donc ça va aller très fort ان شاء الله. بالك نخدعوهم وحتى يشوفونا في la finale و jamais يديروها les Algériens. الله اكبر. Bon courage وتحيا الجزائر. السلام عليكم. Félicitations à tout le monde, les joueurs, le coach, ainsi que tout le peuple algérien. On est content, on a fait un grand pas et on souhaite plus que ça. À vrai dire, on souhaite les quarts de finale ou peut-être les huitièmes, le demi-finale. Merci beaucoup et bonjour à ma famille principalement et à tous les Algériens ici, là-bas, ailleurs, et dans tout le monde. Et merci beaucoup. Ça, c'est mon fils Adam, disez bonjour. Merci beaucoup. هكذا يتحقق حلم العرب، هكذا يتحقق حلم الجزائريين، هكذا يتأهل المنتخب الوطني الجزائري للدور الثاني من تصفية كأس العالم. هنيئا للمنتخب الجزائري، هنيئا للعرب، هنيئا لإفريقيا. هنا في هذا المكان في شارع المفضل للجالية الجزائرية المقيمة بمونريال، شارع جان طالون، أين تجتمع الجالية، كل أطياف الجالية الجزائرية المقيمة بمونريال تجتمع في هذا المكان احتفالا بتأهل منتخبها إلى الدور الثاني. أصبحنا مثال في